السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة وتفعيل الجرس ليصلك كل جديد تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. كشفت وكالة رويترز أن روسيا ستزود المغرب عبر ميناء طنجة المتوسط ب 370 ألف طن من وقود الديزل خلال الشهر الجاري، وذلك في ظل تزايد العقوبات الأوروبية على الوقود والنفط الروسي. وأشارت الوكالة إلى أن روسيا ستعمل على تزويد القارة الإفريقية بالوقود عبر المغرب بعدما ازدادت حدة الحظر الأوروبي على منتجات الطاقة الروسية. ونقل المصدر ذاته أن نائب رئيس الوزراء الروسي ألكسندر نوفاك كشف رغبة روسيا في زيادة وارداتها إلى القارة الإفريقية، وذلك لمواجهة تسقيف الأسعار الذي بدأت تفرضه الدول الغربية.